السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. فايت حطيت لكم واحد لو بوست ولت تكون فيه على لي زانستيتو ولا لي زيتابليسمون اللي باغيني نزيد نجيب لكم لي زيتيديون يهضروا على لي زيكسبيريونس ديالهم على لادميسيون ديالهم في الكونكور اكري او بيان لوغال. دونك في هذا الفيديو هذا جبت لكم اون ستوديونت هدى اون بروميير اني في لابيزا اللي غادي تهضر لينا على لادميسيون، على السي لو كونكور اكري او اورال، وتعطينا بعض النصائح للتلاميذ ديال الباك اللي بغاو يولجوا لهاد لانستيتو هادي. بالنسبه اللي ما عرفش شنو هي هاد الانستيتو، هي المعهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره اللي كاينه في الرباط، اللي هي سول انستيتو اللي كاينه في المغرب. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نجيب لكم كذلك اون اتيديونت في الكاتريام اني في ليافي. ليافي هي هذه الانستيتو لكن لا بيزا جوستومون هي كلاس بريباراتوار. دونك بلا ما نطول عليكم لا فيديو، هدى غادي تشرح لكم كلشي. وقبل ما نبداو كنشكر بزاف هدى على هذا الفيديو هذا اللي صورته لينا كاملين. استفدت انا شخصيا من هذا الفيديو هذا وكنتمنى حتى نتوما تستافدوا. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا اش كنقولوا له الجرس وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع صحابكم. اي جو فو ليس افيك هدى. السلام عليكم، معكم هدى. كنقرا في السنه الاولى في معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره، او ما يعرف بلابيزا، اللي هي لاني بريباراتوار aux études supérieures en agronomie et en médecine vétérinaire. دونك ليافي اللي سمع بها ما عمرو ما عرف شنو هي لانستيتو اغرونومي اي فيترينير حسن 2، وهي لا سول ايكول في المغرب اللي كتخرج لي ميدسان فيترينير، يعني اطباء بيطريين و دي انجينيور في لو دومين دو لاغرونومي. وهاد لاغرونومي بيان سور فيها بزاف ديال لي زوطخ فيليير. ان توكا غادي تكون اون اوتر فيديو مع اون في الكاتريام اني في ليافي، واللي غتهضر لكم على بلوس دو ديتاي en ce qui concerne l'IAV. Mais moi, puisque je suis en première année, غنهضر لكم بلوس على لا بيزا وكيفاش تقدروا تدخلوا ليها وشنو الحوايج اللي غادي تحتاجوا ليها. دونك اول حاجه كديروها avant même de passer le bac هي انكم كتعمروا واحد لو فورمولير اللي هو يعني لو بروميير دوسي اللي غيتحتاج في لا بريسيليكسيون. سي ان فورمولير اللي غتلقاوه في لو سيت ديال ليافي، واللي كتعمروا فيه زعما كاع لي زانفورماسيون عليكم en plus la filière اللي بغيتو qui vous passionne واللي بغيتوها في ليافي en fait، يعني après la PESA. et علاش ce qui vous motive انكم تدفعوا ليافي، شنو الحوايج زعما فوتر enfin vos centres d'intérêt، يعني الحوايج اللي كيعجبكم ديروهم. اي النصيحه من عندي، عمروا هاد لو فورمولير ا تيت ريبوزي، وكونوا نتوما اللي عمرتوه عارفين لي زانفورماسيون اللي حطيتو فيه. علاش؟ باسكو موا باغ اكزومبل من بعد في لو كونكور اورال سولوني على هاد لو فورمولير، قالوا لي يعني شنو عمرتي فيه، وقولوا لينا علاش درتي هادي وعلاش درتي هادي. دونك من مورا ما كيخرجوا لي النوت ديال الباك كدار بيان سور لا بريسيليكسيون كاي مدرسه. سكي فو سافوار هنايا سي كو ليافي ما كيعتمدوش غير على لا نوت ديال الباك 75% اي لو ريجيونال 25%، مي كيديروا واحد لا فورمول ديالهم ديفيرونت فيها لي ماتير اللي بغاو هما اي سورتو في ناسيونال، وكيضربوها هاد لي ماتير في دي كويفيسيون اللي بغاو، وكيديروا واحد لا فورمول. داكشي علاش لي الترتيب اللي غتلقاو في لا بريسيليكسيون ديفيرون على الترتيب اللي غتلقاو في دوطخ ايكول. داكوغ، دونك عندك لي ماتير بحال اس بي تي، فيزيك اي لي مات. اي ما نساوش بلي حتى لي جون كي ont passé un bac en agronomie حتى هما عندهم الحق يدفعوا ليافي بيان سور. دونك عندك لي جون كي دي سيونس مات، سيونس فيزيك، اس في تي او لا agronomie كلهم ils ont le droit de postuler à l'IA. الحاجه الثانيه هي انهم كيديروا ان كوتا بار ريجيون، يعني ما كياخذوش ان نومبر الياتوار من لي ريجيون ولا كيديروا ان كلاسمون ناسيونال، ما كياخذوا على حسب داك لو بوا ديال هذيك لا ريجيون، يعني الثقل ديالها الاقتصادي ولا لا كونطريبيسيون ديالها في الفلاحه ولا جو سي با، وكياخذوا واحد لو نومبر بريسي من كل ريجيون. باغ اكزومبل لو نومبر ديال لي جون اللي غيتخادوا من كازا بيان سور على حسب ليفيكتيف، عاوتاني الناس اللي غيتخدموا من كازا اكثر من الناس اللي غادي يتخادوا من لا ريجيون ديال مراكش صافي بيان. باغ اكزومبل بيان سور ليافي بيسكو سي لا سول ايكول اللي كدير هاد لي فيليير et les زعما sélective مع راسها، donc il faut bien زعما avoir une bonne moyenne في الباك، surtout في هاد لي ماتير اللي كيضربوهم هما في لي كويفيسيون ديالهم pour avoir la formule finale pour la présélection. Donc après طلعتو في la présélection vous serez appelé à passer le concours écrit.
اللي هو عبارة عن شوية من كل شيء، يعني يقدروا يحطوا لك دي مات، فيزيك، جو سي با اس في تي، كولتور جينيرال، بسيكوتكنيك، يعني شوية من كل حاجة بوغ تيستي ان بتي بو لو نيفو، يعرفوا واش زعما تقدر تفكر شوية، واش زعما عاقل على لي شوز دو باز من الباك، واش خديتي لا باز ديالك من الليسي ايتترا. مي ما تخليوش جينيرالمون سي فيزابل. دونك وصلنا لا 4e ايتاب في لا سيليكسيون ديال اليافي واللي هي لو كونكور اورال اللي كيخلع بزاف د الناس. مي ne vous inquiétez pas, essayez juste d'être vous-même، يعني كونوا نتوما، ما تحاولوش تعطيو une autre image، هضروا على la filière qui vous intéresse، يعني وحاولوا تبينوا ليهم إلا vraiment بغيتو اليافي، يعني malgré tous les concours que vous avez passés حاولوا تبينوا ليهم بلي c'est vraiment اليافي اللي حطينا في عينيكم، c'est très important. et essayez de diriger la discussion، يعني ما تخليوش هادوك les deux personnes اللي غادي يكونوا كيدوزوا لكم لو concours et زعما هما اللي يبقاو يسولوكم وانتم ساكتين. essayez d'être actif plutôt que passif. نهضروا دابا شويه على لا بيزا والتحديات اللي فيها اللي كيتسناوكم et aussi les avantages ديالها. اول حاجه نتوما عارفين بلي سي une année préparatoire et en plus une année concours اللي كدوزو فيها واحد الامتحان اللي كيكون بمثابة ان كونكور، c'est-à-dire que c'est votre classement à la fin de l'année اللي غادي يحدد لا فيليير اللي بغيتو، اللي غادي تمشيو ليها من بعد. يعني واخا تكونوا باغيين اون فيليير وما تجيبوش لو كلاسمون ديالها ما غاديش ديروها بيان سور باسكو ça dépend du classement. يعني كي دي كونكور دي ستريس، دي كومبيتيسيون، يعني غتكون واحد الروح ديال المنافسه بيناتكم. بيان سور كو غتكونوا عايشين في واحد لانترنا مع كاع لي جون اللي كيقراو معاكم، فيهم مغاربه، فيهم لي زيترونجي، خصكم تكونوا كتعرفوا تعيشوا مع الاخر، غتكونوا كتبارطاجيو فوتر شامبر مع اون اوتر بيرسون اللي من الاحسن تكونوا كتعرفوها مزيان كوم سا فوز ايفيتري زعما اي بروبليم. لو دوزيام تشالنج سي لا شارج دي ماتيير، يعني غيكون عندكم تقريبا في العام اون موين دو 10 ماتيير اللي غتقراوهم، كل ماتيير و لا شارج اللي فيها حتى هي. دونك انتر لي مات اللي عندكم فيهم اناليزي الجبر، عندكم فيزيك فيه ميكانيك اي الكتريسيتي، عندكم les chimie organique et chimie générale, vous aurez aussi les biologie animale, végétale et cellulaire, et aussi la géologie. Donc يعني خصكم تكونوا des personnes اللي كيعرفوا كيفاش يخدموا، ils essayent d'être à jour parce que à un moment donné زعما avec toute la charge زعما vous serez un petit peu surpassé ولكن زعما c'est pas grave, ça arrive. غير هو essayer au maximum d'être à jour. كاينين بزاف ديال لي تي بي، كاينين لي تي دي aussi pour vous aider. دونك كاين واحد لو بلو غران تشالنج سي كو سي لا دوري ديال لو سيمستر كتكون قليله بارابور لكاع زعما لا كانتيتي ديال لي انفورماسيون اللي كتاخدو. دونك داكشي علاش قلت لكم il faut être à jour. À la fin de l'année normalement pour les gens qui réussissent qui دوزو un stage de découverte de la nature. هاد العام مغاديش ندوزو حنايا، سيتي انولي à cause des conditions دابا مع لو كوفيد ايتترا. مي جينيرالمون سي لو كا un stage de découverte de la nature. en tout cas الا دخلتو vous aurez plus d'informations على هادشي. bon bref pour les avantages, alors les gens qui aiment la nature, les gens qui sont passionnés par l'agronomie, par le domaine de la médecine vétérinaire, صراحة زعما vous trouverez votre bien-être في l'IAV parce que déjà l'école elle est زعما ouverte, verdoyante, فيها un grand espace, فيها des terrains, فيها زعما l'internat elle est nouvelle pour la PESA, elle est bonne donc غادي يعجبكم الحال. Et en plus on a dit que l'IAV c'est la seule école في المغرب اللي كتقري هاد لي فيليير وكتعطي une formation plutôt pareille. donc si vous voulez زعما l'IAV زعما bosser à fond في الباك pour avoir la moyenne اللي غتخليكم تدخلوا ليها. Et je vous souhaite très bonne chance. En tout cas d'abord concentrez-vous sur votre bac,
نساو عليكم لو فيروس واحد شويه وقراو باسكو سي تري امبورطون اي سي لو سول كريتير اللي غيمكنكم انكم تدخلوا لابيزا. كانت معكم هدى. جو سويت تري بون